تيسولونا واش الا ما كنتش كندخن واش انا محمي بالنسبة لسرطان الرئه. الجواب هو بصح التدخين هو سبب رئيسي في سرطان الرئة بنسبة 85%، ولكن مع الاسف غير المدخنين حتى هما معرضين لسرطان الرئة عن طريق التدخين السلبي، التلوث واسباب اخرى. اذا الا كانت اعراض تنفسية بحال سعال او كحه لمدة طويلة او لا الكحه مع التنخيمه ديال فيها اثر ديال الدم، لازم استشاره الطبيب سواء للمدخن ولا غير المدخن، المراة او الرجل. بالنسبة للمدخنين خصوصا اللي دخنوا سنوات طويلة يجب استشاره الطبيب بانتظام، لان خاصو يطلب له واحد الفحص خاص هو سكانير بجرعه منخفضة او scanner low dose اللي كيمكننا من الاكتشاف المبكر لسرطان الرئة عند هذه الفئة.